لو الحكاية فيها إن فيتو. متأثر. استنى يا باشا كده. ويا الصحافة دي جت منين دلوقتي؟ حضرتك ساعة الحادثة ولا ايه؟ العربية دي شغالة عبود يا ضيف. ضيف وراها يا باشا. عبود انا بشوف ناس مطالب الناس ما بتدوروش عليه. العربية دي شغالة عبود. روح بقى بصي لو عايز تصور بما يرضي الله روح صور لك كل الدور اللي هناك ده بقى. كابتن عاد. بص حضرتك بقى تعالى صور بقى بتاع الحاجات دهيات وصورت داخله برضه صورت دوران دوت عشان الدوران ده هو المشكله. ده احنا اللي مخنا ضيق. تقفلي بقى البتاع ده كده دقيقه واحده. فيتو.